بفيديو اليوم راح اقول لك كيف نشفت وانتقلت من هذا الشكل بوزن 94 كيلو لهذا او هذا بوزن 79 كيلو ومن دون ما اعمل دقيقة كارديو بالجيم. راح اشرح لك شو عملت بالنسبة للتمرين وللتغذية والكارديو والمكملات، وهذا الاشي تعلمته بعد خبرتي لاكثر من 6 سنين بالمجال، واصرفت الاف الدولارات على الدورات ومئات الساعات بالتعليم، وايضا طبقته على عدة مشتركين وشافوا التغيير ومن اول اسبوع. فاذا عندك نسبة دهون عالية بعد هذا الفيديو، بدل ما انك كنت ما تشوف اي تحسن بشكلك وتحس انك تضيع وقتك، راح يبين عليك تغيير ومن اول اسبوع. وبنصحك تظل لنهاية الفيديو عشان اعطيك كتيب مجاني في اقوى النصائح لخسارة الدهون. هسا اولا بالنسبة للتغذية، لانك لو بتتمرن تمارين مقاومة لساعات وبتعمل كارديو كل يوم بس مش ظابط اكلك، فمستحيل تشوف نتيجة. لهيك بالنسبة للنظام الغذائي فبديت بإشي جديد اللي تعلمته من كابتن محمد المرزوق وطبقته على حالي من باب التجربة، وساعدني اخسر وزني بسرعة، وبعدها طبقته على مشتركيني وشافوا تغيير ومن اول اسبوع. والطريقة ببساطة اني قللت سعراتي ب 700 سعر عن سعرات المحافظة لمدة 4 اسابيع، وبعدها زدت سعراتي ب 10%. هدفي من تقليل السعرات بشكل كبير بالبداية اني انزل بشكل اسرع، وكانت نسبة النزول المطلوبة ما بين 1% ل 2% من وزني كل اسبوع، وهذا الاشي بهدف اني اولا انزل بشكل اسرع، وثانيا اني استغل طاقتي وحماسي اللي في البداية. هسا انت عشان تحسب سعراتك التقريبية فبنصحك تستعمل حاسبة السعرات الحرارية للأكاديمية العربية للتغذية الرياضية. هسا انا بديت تنشيف بشهر رمضان المبارك، وكنت بالبداية بوزن 94 كيلو وبديت ب 1800 سعرة، وبالفعل باول شهر نزل وزني ل 88.5 بالمعدل، يعني نزلت 5.5 كيلو بشهر واحد، واغلبها من الدهون. بالنسبة للبروتين فكان 180 جرام في اليوم، وبشكل عام عشان تحسب كمية البروتين اللي بتحتاجها تكون ما بين 1.6 جرام ل 2.2 جرام لكل كيلو جرام من وزن الجسم. اما اذا نسبة دهونك عالية فتضرب هاي الكمية بوزنك من دون دهون. اما بالنسبة للدهون اللي تناولتها فكانت كميتها 40 جرام وهو الحد الادنى من الدهون. اما الكربوهيدرات فكانت 180 جرام. بشكل عام كان تركيزي اني اوصل للسعرات والبروتين. اما بالنسبة للدهون والكربوهيدرات فكانت تتغير النسبة بشكل بسيط. والسعرات الحرة كانت ما بين 10 ل 20% خلال اليوم، وهي السعرات اللي باكل فيها شو بدي، مثل الايس كريم، الحلويات وغيرها، وكانت بس من باب الموازنة وعشان ما احس بالحرمان. هسا طبعا بعد شهر من هاي السعرات بديت احس بشهية عالية وتعب وعصبية، واجي عيد الفطر وشخصيا بالعيد بحسبش سعراتي وباخذ يومين مفتوحات. فباسبوع العيد رفعت السعرات لسعرات المحافظة، والزيادة كانت من الكربوهيدرات، وهذا بنسميه دايت بريك او ريفيد. واستمريت بهاي السعرات لمدة اسبوع. بعدها رجعت لسعرات القديمة بس رفعتها شوية ب 200 سعرة، فصارت 2000 سعرة، والزيادة كانت من الكربوهيدرات. وهسه صار هدفي انزل نص بالمية ل 1% من وزني خلال الاسبوع، لانه اذا استمريت على تقليل السعرات بشكل كبير ولفترة طويلة فرح احس بتعب اعلى وادائي رح يصير اسوأ، فاحتمال اني اخسر عضلات رح يزيد. وايضا عشان الجسم ما يتعود على هاي السعرات فبضطر اقللها بعدين اكثر. وبعد شهر تقريبا حسيت مرة ثانية بشهية وتعب عالي وعصبية، فعملت دايت بريك ثاني لمدة اسبوع، وبعدها قللت سعراتي شوية ب 200 سعرة ورجعت ل 1800 لحد ما وصلت لوزن 79.5 كيلو تقريبا بعد حوالي 18 اسبوع. تمام، هسه خلصنا بالنسبة للتغذية، بس اجى دور الجزء الاهم اللي هو التمرين، لانك اذا اهملت تمرينك راح تخسر كل عضلاتك اللي كسبتها بمرحلة التضخيم. بالنسبة للتمرين فكنت اتمرن 4 ايام بالاسبوع بنظام دفع سحب، يوم راحة وبعدها ارجل ويوم علوي ويومين راحة. شخصيا بمرن الارجل مرة بالاسبوع لانه حجمها مناسب بالنسبة لي ومش حابب اطورها. بالنسبة للتمرين كنت اسجل اوزاني وعداتي واحاول اتطور بالاوزان او بالعدات بين الاسابيع. بالبداية كنت قادر ازيد بس بعدها ما قدرت، فركزت اني احافظ على اوزاني بقدر الامكان وما اخليها تقل عشان اقلل من احتمال خسارة العضلات. وحاولت بهاي الفترة اغلب تماريني ما اغيرها عشان احافظ على قوتي وما اخليها تتأثر. من الطرق اللي عملتها عشان احافظ بقدر الامكان على اوزاني وادائي اني زدت وقت الراحة شوي بين الجولات. وبالنسبة للتغذية فكنت مهتم بوجبة قبل التمرين واخليها وجبة فيها بروتين وكربوهيدرات معقدة. بشكل عام كانت رز ودجاج، مش لانها سحر بل عشان تعطيني طاقة وما احس بالجوع خلال التمرين. ايضا كنت مهتم بالنوم واني انام ما بين 7 ل 9 ساعات يوميا عشان الاستشفاء يكون احسن وما احس بالتعب وتزيد شهيتي. بالنسبة للشدة فكل التمارين كنت العبها قريب للفشل العضلي، وباغلب التمارين كنت باخر جولة العبها للفشل العضلي الفعلي. كل هذا عشان احط ضغط على عضلاتي واحافظ عليها. هسه نصيحتي انك تختار عدد ايام التمارين اللي بناسبك وتحاول تحافظ على اوزانك او تزيدها. ومهم انه تمرينك يكون صعب وقريب
والتدريب للفشل العضلي. هسا بعد ما عرفنا عن التغذية والتمرين رح نروح للكارديو، لانك اذا ما بتعمل كارديو رح تقلل سعراتك بشكل كبير، فادائك رح يصير اسوأ وتقريبا مستحيل تحافظ على عضلاتك. هسا بالنسبة للكارديو ما كنت اعمل لانه بحسسني بالملل وما عندي وقت اعمله، بس الحل اللي سويته اني بدلته بنشاط بدني غير رياضي، وكانت خطواتي بالمعدل ما بين 8000 ل 10000 خطوة يوميا، وكانت خطواتي بالبداية 8000 خطوة يوميا، وبعد شهرين زدتها ل 10000 خطوة كل يوم. من الاشياء اللي ساعدتني ازيد خطواتي هي اني كنت اروح للمشاوير القصيرة مشي بدل ما اروح بالسيارة، وامشي يوميا بالمنطقة عندي، واتحرك بوقت الراحة بين المجموعات. هذا الاشي ساعدني احرق سعرات حرارية اعلى، فما بضطر اقلل سعراتي بشكل كبير، وايضا قدرت استمر بالنظام لاني ما بحب اسوي كارديو بالجيم. عشان هيك بنصحك تختار اللي بيناسبك، واذا بتحب تسوي كارديو فبنصحك تخليه بايام الراحة، او اذا صعب عليك فخليه بعد تمرين الحديد، وما تخليه لفترة طويلة قبل التمرين عشان ما يقلل من ادائك. هسا من الاشياء الاخيرة والمهمة اللي تساعدك بتحسين تمرينك ومرحلة خسارة الدهون هي المكملات. بالنسبة للمكملات اللي كنت استعملها، اولا مكمل البروتين، واخترت الكونسنتريت لانه اثقل شوي من الايزوليت، فراح يحسسني بشبع اعلى وكان يساعدني اكمل احتياجي من البروتين. ثاني مكمل هو الكرياتين، وكنت اخذ جرعة 5 جرام كل يوم لانه بيساعدني بتحسين الاداء وزيادة القوة. وكنت اخذ مكملات ثانية مثل فيتامين د اللي بيساعد بزيادة افراز التستوستيرون وتحسين البناء العضلي وتقليل اعراض الاكتئاب وغيرها، والمغنيسيوم بصيغة الجلايسينات اللي بيساعد بتحسين جودة النوم وتقليل التوتر وزيادة افراز التستوستيرون وغيرها. الزنك بصيغة البيكولونات ايضا بيساعد بزيادة افراز التستوستيرون وتقليل التوتر وتحسين المناعة وغيرها. والاشواغندا اللي بتساعد بتقليل التوتر وتحسين جودة النوم وزيادة افراز التستوستيرون وغيرها من الفوائد. واخر مكمل هو الاوميجا 3 اللي بيساعد بمكافحة الالتهابات، تقليل التوتر، تحسين الذاكرة وعمل المخ، زيادة افراز التستوستيرون وغيرها. هاي كانت كل المكملات اللي اخذتها، وطبعا مش شرط تاخذها كلها، اختار المكملات اللي بتناسب ميزانيتك. وبالنهاية دور المكملات بسيط، فاذا بتعرف تضبط تمرينك ونومك واكلك راح توصل لنتيجة ممتازة. بالنسبة لمكملات الطاقة فما اخذتها لاني ما بحس بتفيدني كثير، وثانيا اغلب تمريني كان يا اما بالعصر او بالليل، فاذا باخذها راح تاثر على جودة نومي. هسه ملاحظات مهمة عشان اذا ما طبقتها كل اللي ذكرته بالفيديو ما راح يفيدك. اولا بالنسبة لتقليل السعرات بشكل اكبر بالبداية فهي فقط تفضيل شخصي، اذا ما بتحبها وما بتناسبك فيش مشكلة، وبتقدر من البداية تقلل سعراتك بشكل معقول ويكون هدفك تنزل ما بين نص بالمية ل 1% اسبوعيا. ايضا بالنسبة للدايت بريك فهي تفضيل شخصي، في متدربين عندي اللي تقعد عدة اشهر بدون دايت بريك، لهيك مش شرط تعمله كل شهر او شهرين. اما بالنسبة لسعراتي وتقسيمة المغذيات فرجاء شاركت عشان اعطيكم التجربة كاملة، فما بنصحك تنسخها بالضبط وتنسخ جدول تمريني والمكملات، لانه كل واحد سعراته بتختلف وتقسيمة مغذياته بتختلف، تمارينه وجولاته بتختلف، مكملاته يمكن تكون غير وغيرها. فعشان هيك انا اعطيتك كل هاي النصائح لتعرف كيف تبدأ، وراح تحتاج تعديلات بسيطة بناء على نمط حياتك. وطبعا عشان ما ابين حالي مثالي، حصل معي عدة ايام بمرحلة خسارة الدهون اللي ما قدرت الزم فيها، وفي ايام اللي اخذت فيها وجبة مفتوحة بسبب التعب العالي، بس الحل اني كنت ارجع والزم باليوم اللي بعده. فعشان هيك عادي اذا صارت معك هاي الايام، بس الاهم والاهم انك ترجع وتستمر بعدها. بالنهاية بما انك ظليت للاخر فحابب اشكرك على وقتك، ومثل ما وعدتك راح اعطيك كتاب مجاني اللي فيه اقوى 19 نصيحة لخسارة الدهون، واكثر من 600 شخص حصلوا عليه بدون تعليق سلبي واحد. بينفع تحمله بالرابط اللي تلاقيه بالوصف. واذا حابب تتعلم كيف تخسر الدهون وبدون ما تقلل اكلك فبنصحك تشوف هذا الفيديو اللي ذكرت فيه اقوى 5 طرق مثبت علميا انها تساعدك تزيد معدل الحرق. ويلا سلام.